محمد إلا الله حسبي ربي ما في قلبي نور محمد إلا الله لا إله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي نور محمد يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي نور محمد لا يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله لا إله لا إله إلا الله إلا الله حسبي ربي غير الله نور محمد يا عليم يا الله يا قبيض يا الله يا عليم يا قبيض يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد إلا الله حسبي ربي لا نور محمد সম্মানিত উপস্থিতি আলহামদুলিল্লাহ এই পর্যন্ত অনেক সুন্দরভাবে রব্বি জাল্লাল্লাহ নূর মুহাম্মদ ইল্লাল্লাহ হাসবি রব্বি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ